السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. درسنا النهاردة إن شاء الله هشرح معاكم نبدأ نعمل مع بعض أولى حلقات سلسلة ملابس الأطفال الصيفي. هنبدأها مع بعض النهاردة بصندل بيبي زي ما احنا شايفين بالشكل دوت، بسيط جدا وسهل وشكله كمان جميل جدا. الخامات اللي هنستخدمها مع بعض هنستخدم خيط الصوف او خيط القطن. انتوا طبعا لو حابين تستخدموا الخيوط القطن هنستخدم خيط قطن، بس هيكون اللي هو الخيط القطن السميك. وهنستخدم مع الخيط النهارده زي ما احنا شايفين ده خيط متوسط السمك صوف، وهستخدم معاه ابره رقم 3.5 ملم. وهنحتاج طبعا للعلامات او الماركرز، وهنحتاج الزينه. طبعا ان ممكن نستخدم الوردات بتتباع جاهزه زي ما احنا شايفينها كده، وردات ستان، او ممكن احنا نعمل مع نفسينا فيونكة بسيطة. ممكن لو عندك اكسسوري قديم مثلا مش بتستغليه خلاص تلزقيها على الصندل. ايا كان الديكوريشن اللي انت حابة تضيفيه مفيش مشكلة فيه، ده طبعا يرجع لذوقك. وهستخدم كمان ابرة التنظيف او ابرة الخياطة. هنبدأ نقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة نبدأ نعملها مجموعة من السلاسل. هسيب مسافة من الخيط زي ما احنا شايفين، وبعد كده نبدأ نلف حلقة على الهواء. بجيب الخيط بتاعي بالشكل ده على بعضه، بلفه بالشكل ده حلقة وبمسكه بطرف ايدي. هدخل في الحلقة دي زي ما احنا شايفين، وهلف الخيط على الابرة واسحبه اخرج بيه من الحلقة دي بطرف الخيط القصير، بشده بعمل عقدة البداية. هشتغل الحجم المقاس اللي انا عاملاه دوت، ده يناسب زي ما احنا شايفين من سن 3 شهور لسن 6 او كمان سنة، يعني حسب بقى الطفل نفسه حجمه قد ايه. بس هو زي ما احنا شايفين الصندل ما شاء الله حجمه حلو وكبير. انا استخدمت 10 سلسلة، هنعمل مع بعض 10 سلاسل. وهنستخدم في الصندل بتاعنا او في الشوز او الحذاء بتاعنا غرزة النصف عمود. هنستخدم في الاول 10 سلسلة، دي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ال10 سلاسل انا هشتغل طبعا المفروض ان احنا بيكون عندي زاويتين. السلسلة رقم 10 هشتغل فيها 6 غرزة نصف عمود، والسلسلة رقم 1 هشتغل فيها 6 غرزة نصف عمود، والتمانية اللي بيكونوا في المنتصف بشتغل فوق كل غرزة او فوق كل سلسلة غرزة نص عمود واحدة. طب هنشوف ازاي هنشتغل. غرزة النص عمود بتكون ارتفاعها سلسلتين، برتفع 1 2، وهعتبر السلسلتين دول اول غرزة موجودة عندي في الفراغ دوت. هلف الخيط على الابرة وهدخل، هسيب سلسلتين طبعا الارتفاع، هدخل في سلسلة رقم 3 في الباك لوب الضلع الخلفي من السلاسل. لان انا ما عنديش طبعا حرف في كامل، فبالتالي انا بدور على اسهل مكان اشتغل منه. دايما في بداية السلاسل بشتغل في الضلع الخلفي اللي بيكون بعيد عن وشي زي ما احنا شايفين في حرف الفي. وهشتغل الف الخيط واخرج بالشكل ده. معايا 3 حلقات بلف الخيط واخرج منهم كلهم مره واحده، وبكده بالشكل دوت بعمل غرزه النصف عمود. انا كده معايا سلسلتين الارتفاع ومعايا غرزه، يبقى معايا غرزتين نص عمود. هلف الخيط تاني، معايا حلقه على الابره، الف الخيط تاني على الابره، اصبح معايا حلقتين في نفس الفراغ اللي انا دخلت فيه. هو اهو هدخل والف الخيط واخرج منه تاني واعمل تالت غرزة. معايا بقى معايا 3 حلقات بلف الخيط وبخرج منهم هما التلاتة. كده بقى معايا 3 غرز. تاني هكمل في نفس الفراغ 4، في نفس الفراغ تاني 5، اخر غرزة في نفس السلسلة رقم 10. يبقى كده معايا 6 غرز نص عمود داخل اول سلسلة احنا اشتغلنا، داخل 10 سلسلة او اول سلسلة بتقابلني في الاتجاه دوت زي ما احنا شايفين. كده انا خلصت الزاوية بتاعتي الاولى. طيب بعد كده اتبقالي ايه؟ اتبقالي السلاسل. هنشتغل 8 سلاسل بغرزة نص عمود عادية خالص. ادي 1، والسلسلة اللي بعدها 2، والسلسلة اللي بعدها 3، 4، 5، 6. المقاس يا جماعة حابين تصغروا المقاس حابين تكبروا المقاس، لو صغرتي حجم الإبرة
وسمك الخيط هتصغر معاكي المقاس. لو كبرتي حجم الابره وتخنتي سمك الخيط هيزيد معاكي المقاس ويبقى السن اكبر من السن اللي انت بتعمليه، يعني اللي احنا بنعمله النهارده. فحجم الابره هو اللي بيتحكم معايا في حجم الصندل اللي معايا. كده نعد 1 2 3 4 5 6 7 8. بعد ما اشتغلت 8 غرز نصف عمود، وطبعا احنا اشتغلنا اول غرزة هنا اشتغلت فيها 6 غرزة نصف عمود، وهي اول واحدة من ال10 او اخر واحدة من ال10 طبعا بالنسبة للسلاسل، لكن اول واحدة في السطر دوت من ال10 عندي اشتغلت فيها الزاوية دي، اشتغلت فيها 6 غرزة نصف عمود، وبعد كده اشتغلت 8 غرز نصف عمود. اتبقى لي الغرزة الاخيرة اللي هي تعتبر الاولى بالنسبة للسلاسل، وهي طبعا رقم 10 عندي دلوقتي في العدد. هشغل بداخل الفراغ دوت 6 غرزة نصف عمود زي الزاوية اللي على اليمين بالظبط كده. 1 2 3، كل ده في نفس الفراغ. 4، هي نفس الحلقة يا جماعة الأخيرة. 5 6. بعد ما عملت ال6 زي ما احنا شايفين بالظبط زي الزاوية اللي في الاتجاه التاني، هبدأ اشتغل كمان 8 غرزة نصف عمود على كل غرزة قصاد الغرز ال8 دول. هشتغل من الناحية دي زيهم بالظبط 8. معايا طرف الخيط بتاع البداية هجيبه في ظهر السلاسل عشان اشتغل عليه. كده دي اول واحدة. بدخل في الضلع، تعتبر بقى الضلع بالنسبة لي الخلفي في الوش دوت، لكن انا لو جيت الناحية دي هيبقى الضلع الامامي. بشتغل في الضلع دوت، وبخلي كمان على الابرة معايا طرف الخيط اللي انا ما بشتغلش بيه بتاع البداية عشان اخفيه. كده 1. الغرزة اللي بعدها كل نص عمود هنلاقي قدامه فراغ نقدر نشتغل فيه زي ما احنا شايفين اهو، الفراغات باينة قدامنا. 2 3 4 5 6 عفوا 7، واخر فراغ عندي اهو رقم 8. طيب انا كده عملت الجزء الاول من الصندل او الشوز او الحذاء بتاعي. عفوا. في تاني سلسلة انا ارتفعتها بدخل وبعمل غرزة منزلقة. بعد كده هنبدأ نعمل تزايد. لو بتعرفي تشتغلي من غير العلامات اللي هي الماركر او العلامات دي اشتغلي، لو انت بتحسبيها بالعدد على طول. لو انت بتتلخبطي في العدد يبقى هنحط الماركر او العلامات بتاعتنا. طيب السطر التاني او الراوند التاني انا برضك اتفقنا ان غرزتنا النهارده هي غرزة النص عمود، هنشتغل بيها الصندل بتاعنا كله. هرتفع سلسلتين. وعلى فكرة لو حابين تشتغلوا بنفس التكنيك ونفس الاداء ونفس الطريقة بغرزة العمود بلفة هيها برضك، بس هتكون محتاجة لو انت هتشتغلي بخيوط القطن، مثلا لو خيوط القطن رفيعة دي هتشتغلي معاها بإبرة رقم 1.5 ملم، واكبر حجم ممكن تستخدميه مع الخيوط الرفيعة دي رقم 2 ملم. بالشكل دوت ارتفعت سلسلتين ارتفاع غرزة العمود بلفة، وهي اول غرزة موجودة عندي في السطر دوت. هعمل تزايد فوق الزاويتين، يعني انا عندي في كل زاوية في الغرزة دي اللي احنا اشتغلنا فيها طبعا اول زاوية كان 6 غرز نصف عمود. فوق ال6 غرز هم دول اللي هعمل التزايد فيهم، لكن ال8 اللي بيكونوا في الجنبين هنا ما بعملش تزايد. التزايد عندي بيكون في الزاوية دي وبيكون في الزاوية دي، يعني فوق ال6 الغرز دول وفوق ال6 غرز دول. طيب التزايد بتاعي في اول سطر بيكون ازاي بالنسبة للشكل البيضاوي؟ بشتغل فوق الزاوية، فوق كل غرزة في الزاوية مرتين. طيب انا اشتغلت دلوقتي سلسلتين، هعتبر ان انا طبعا اشتغلت اول غرزة موجودة معايا. هدخل تاني هلف الخيط على الابرة وادخل في نفس الفراغ هو واشتغل كمان غرزة نص عمود. بالشكل ده بكون عملت تزايد فوق اول غرزة، وهبدأ بقى احط الماركر بتاعي هنا. دي اول غرزة عندي اهي. في تاني سلسلة ارتفاع هتكون اول غرزة عندي، علشان الفراغ دوت او حرف الفي دوت بتاع الغرزة رقم 2. كده اشتغلنا 2 فوق اول واحدة. فوق تاني غرزة بدخل
في حرف الفي وبشتغل غرزتين كده، واحد، تاني في نفس الفراغ بدخل واعمل غرزة كمان، اتنين، والغرزة رقم 3 بردك هشغل فوقيها مرتين. الست غرز بشغل فوق كل غرزة فيهم مرتين كده، واحد في نفس الفراغ تاني، اتنين. احنا كده عملنا 3 غرز، 1 2 3. اللي جاي رقم 4 من الزاوية، ادي واحد فوقيها، تاني في نفس الفراغ، اتنين. الغرزة رقم 5 بدخل في حرف الفي وبشغل 2 غرزة نصف عمود، ادي واحد، وتاني في نفس الفراغ، اتنين. الغرزة اللي جاية رقم 6 وهي اخر غرزة هعمل فيها تزايد لان هي اخر غرزة موجودة عندي في الزاوية. هشتغل فوقيها مرة، ادي واحد، تاني في نفس الفراغ، اتنين. بالشكل دوت. بعد ما خلصت طبعا اخر غرزة في الزاوية بجيب الماركر بتاعي وبحطه في حرف الفي بتاعها عشان ابقى عارفة طبعا ان بداية الزاوية بتاعتي هنا ونهايتها اهي الناحية دي. انا عشان كده بنحط العلامات. لكن طبعا لو حابة انت متقنة طبعا في شغل الكروشيه وحابة ان انت تشتغلي وبتقدري تشتغلي بدون ما تحطي العلامات، مفيش مشكلة طبعا، ترجع لك وترجع لوحدها. ما عندكيش العلامات او الماركرز دوت، حطي فتلة مختلفة، خيط مختلف، بتكون فتلة صغيرة بتحطيها بعد ما تخلصي او في نفس الغرزة قبل ما تشتغليها خالص. بعد كده ما عملت التزايد في الزاوية دي هشتغل على 8 غرز نصف عمود، هشتغل عليهم بردك 8 غرزة نصف عمود كده، واحد. في ال8 دول ما بعملش تزايد، التزايد بس بيكون في الزاويتين. دي رقم 2 هشتغل فيها، رقم 3، 4، 5، 6، 7، 8. 8. دلوقتي هيقابلني ايه؟ هيقابلني اول غرزة موجودة عندي في الزاوية اهي، رقم 1 في الزاوية. طبعا هنشتغل الزاوية كلها فوق كل غرزة مرتين كده. اول واحدة هشتغل فوقيها مرة، والتاني في نفس الفراغ بدخل وبشتغل كمان مرة. هحط الماركر بتاعي فين؟ عند اول غرزة اشتغلتها طبعا في الزاوية. انا اشتغلت فوق اول غرزة مرتين، في اول واحدة اشتغلتها هحط العلامة بتاعتي كده. هنشتغل تاني غرزة في الزاوية اهي في حرف الفي عادي. خلاص الشغل بقى سهل معانا، واحد وفي نفس الفراغ تاني، اتنين، واكمل رقم 3 اهي، اشتغل فوقيها مرتين، ادي واحد، تاني في نفس الفراغ، اتنين، رابع واحدة هدخل، واحد، تاني في نفس الفراغ، اتنين، رقم 5 هشغل، واحد، في نفس الفراغ تاني، اتنين، رقم 6 وهي اخر غرزة عندي في الزاوية التانية هشغل فيها واحد، تاني، اتنين. الماركر في الاتجاه ده بحطه فين؟ بحطه عند اخر غرزة انا اشتغلتها اهي، دي اخر غرزة اشتغلتها حطيت فيها الماركر. هنا انا حطيت الماركر بتاعي في اول غرزة انا اشتغلتها لان هي اول غرزة موجودة عندي في الزاوية، فبالتالي لازم احط فيها الماركر بالشكل ده خلاص. لكن هنا حطيت في اخر واحدة اشتغلتها لان هي بردك اخر واحدة اشتغلتها في الزاوية دي. زي ما احنا شايفين اهو الشكل بتاعي بيكون كده. الماركر او العلامات بتاعتي بتحدد لي مكان بداية الزاوية، يعني الاماكن اللي انا ببدأ اعمل فيها تزايد. لو انا محتاجة الصندل هيكون الحجم دوت، حجم الطفل مثلا الطول او العرض دوت، خلاص هوقف التزايد بتاعي على كده. حابين ان احنا نزود في المقاس بزود التزايد في كل سطر تاني لغاية ما بوصل للحجم القدم الخاصة طبعا بالطفل اللي انت بتعملي له الصندل او الشوز. بعد كده على 8 غرز نصف عمود اللي الاتجاه دوت بشتغل فوقيهم 8 زيهم بدون تزايد كده، 2، 3، 4، 5. ندخل في حرف الفي مظبوط، 6، 7، 8 وهي اخر غرزة موجودة عندي في السطر او الراوند ده. وبعد كده في تاني سلسلة ارتفاع انا بدخل وبقفل بغرزة منزلقة. طيب انا محتاجة طبعا المقاس اللي انا محتاجاه، محتاجة ان انا اعمل تزايد تاني في السطر اللي جاي.
الشغل بتاعي اهو بقى بالشكل دوت زي ما احنا شايفين. انا عايزه اعمل تزايد تاني. التزايد في السطر التاني بالنسبه للشكل البيضاوي بيكون ازاي؟ بيكون ان انا طبعا التزايد دايما عندي بيكون في المنطقه بتاعه الزاويه بس. يعني انا عندي اهي تزايد، عندي هنلاحظ ان التزايد بيكون في المنطقه دي من هنا، وليكن اهو الناحيه التانية اهو المنطقه دي. الجزء اللي في النص دوت انا بشتغلش فيه تزايد، التزايد عندي بس بيكون في الزاويتين. هبدأ اعمل تزايد في السطر اللي جاي. التزايد في السطر اللي جاي بيكون في الزاوية، بيكون انا بشغل تزايد فوق اول غرزة. سوري، ما بشغلش تزايد فوق اول غرزة، يعني بشغل اول غرزة بدون تزايد، والغرزة رقم 2 بشغل فوقيها مرتين. يعني واحدة بدون تزايد والتانية فيها تزايد، واحدة بدون تزايد والتانية فيها تزايد، لغاية طبعا ما بخلص كل الغرز الموجودة عندي. السطر اللي فات طبعا كان عندي 12 غرزة، لان انا عملت تزايد فوق كل الغرز الستة اللي تحت بقوا 12. تعالوا نشوف السطر دوت هيكون معانا كام غرزة في الزاوية. عفوا، برتفع سلسلتين، ادي 1 2، ودي اول غرزة موجودة عندي. مش هشتغل في نفس المكان مرة كمان، لان احنا اتفقنا ان اول غرزة بتكون بدون تزايد. هروح اشتغل على طول في الغرزة رقم 2. رقم 2 هي اللي بشغل فوقيها مرتين اهو. بدخل في غرزة رقم 2، يعني اول واحدة بدون تزايد، تاني واحدة بشغل فوقيها مرتين، ادي 1، وفي نفس الفراغ تاني 2. الماركر بتاعي بيكون عند حرف الفي، السلسلة التانية من الارتفاع. وبكرر على طبعا الزاوية بتاعتي كلها. الغرزة اللي جاية هتكون بدون تزايد، يعني اشغل فوقيها مرة. اللي بعدها رقم 2 هي اللي فيها تزايد، يعني بشغل فوقيها مرتين، ادي 1. في نفس الفراغ تاني 2. اللي جاية واحدة، يعني دي هشتغل فوقيها مرة واحدة، ادي 1. دي كده مرة واحدة. اللي بعدها هيكون مرتين. دي هندخل ونشغل 1 تاني في نفس الفراغ 2، وهكذا غرزة بدون تزايد، والغرزة رقم 2 هي اللي فيها تزايد عندي في السطر دوت، ادي 1 2، يعني 1 1 1 1 1 1. واحد، اللي بعدها 2، ادي 1، وتاني في نفس الفراغ 1، وهكذا الغرزة اللي جاية بدون تزايد، ادي 1. اللي بعدها وهي اخر غرزة مكان الماركر اهو، هشتغل فوقيها مرتين، ادي 1، تاني في نفس الفراغ 2. الماركر بتاعي بيتحط عند اخر غرزة هنا انا اشتغلتها اهو في حرف الفي بتاعي بالشكل ده. نعد عدد الغرز اللي معانا كده. معايا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. عندي في الزاوية اصبح عندي في الزاوية دلوقتي 18 غرزة حشو، والزاوية التانية بردك هيكون فيها 18 غرزة حشو. في الثمان غرز دول بشتغل فوقيهم 8 زيهم بالظبط بدون تزايد. بشتغل 1 2 3 4 5 6 7 8. هتقابلني الزاوية التانية زي ما اشتغلت الزاوية الاولى بالظبط. طريقة التزايد بتاعتي فيها هي نفس الطريقة. اول غرزة بدون تزايد، تاني غرزة عليها تزايد، وهكذا واحدة بدون تزايد، واحدة بتزايد، واحدة بدون تزايد، واحدة فوقيها تزايد. وبعد كده لما اخلص الزاوية بتاعتي بشتغل على ال8 دول 8 غرزة نص عمود زيهم. هكمل لغاية ما اخلص الزاوية التانية بنفس الطريقة دي، واكمل كمان ال8 غرزة نصف عمود دول وهرجع بالشكل ده. خلاص خلصت الراوند بتاعي. هقفل طبعا في احنا خلاص مش محتاجين العلامات دي على فكرة، مش هعمل تزايد تاني، ده الحجم اللي انا محتاجاه. هشيل العلامات بتاعتي. هقفل السطر بتاعي في تاني سلسلة ارتفاع ارتفعتها بالشكل ده بقى غرزة منزلقة كده. بعد ما قفلت الشكل البيضاوي بتاعي اهو، الكعب او القدم بتاع الصندل او الشوز، هبدأ اشتغل بعد كده الراوند اللي جاي في غرزة نصف عمود خلفية. طب ازاي خلفية؟ هرتفع سلسلتين، هي اول غرزة موجودة عندي،
بعد كده هلف الخيط على الابرة وهشتغل من ظهر العمود اهو، بدخل من الخلف في الفراغ اللي قبل غرزة النصف عمود، وبس بدفع بزق النصف عمود لورا وبخرج من الفراغ اللي بعده بالشكل ده اهو. هلف الخيط واخرج تاني، اكرر بس عشان الابرة بتفلت مني. بدخل من الفراغ اللي قبله الغرزة وازق العمود او النصف عمود بتاعي نفسه، واخرج من الفراغ اللي قبله اللي بعده سوري، والف الخيط واخرج واشتغل الغرزة بتاعي بشكل طبيعي. خلاص مش هعمل تزايد تاني. ليه انا بشتغل كده؟ بشتغل كده عشان انا عايزه حرف الفي كله يكون بارز معايا بره في الكعب بتاع الشوز. هلف الخيط على الابره، هدخل في الغرزه اللي بعدها، بشتغل من الخلف ما بشتغلش من قدام، بشتغل نصف عمود خلفي، يعني بدخل في الفراغ اللي قبل من ورا اهو انا بصوا بشتغل من الخلف. من الخلف ابرتي اهو من الخلف، لفيت الخيط على الابره، بدخل في الفراغ اللي قبل الغرزه، بزق الغرزه بتاعتي نفسها للخلف كده، وبخرج من الفراغ اللي بعدها اهو. لو بصينا كده هنلاقي خلاص انا زقيت الغرزه بتاعتي ظهر الابره، يعني الابره بتاعتي على النصف عمود دي. هلف الخيط واخرج منهم من نفس الفراغ، الف الخيط واخرج من الثلاث حلقات تاني. نكرر، بلف الخيط من الخلف، بدخل في الفراغ اللي قبل الغرزه بتاعتي، والغرزه اهي بزقها لتحت، بدفعها لتحت واخرج من الفراغ اللي بعدها، الف الخيط واخرج بالشكل ده واكمل الغرزة بتاعتي تاني. بكرر، بلف الخيط وبدخل في الفراغ اللي قبل وبدفع النصف عمود للخلف بالشكل دوت، واخرج من الفراغ اللي بعده، الف الخيط واخرج من نفس المكان اللي انا دخلت فيه، وبعد كده اخرج من الثلاث حلقات الموجودين عندي على الابرة. الغرض او المقصود من الشغل بتاعنا بالشكل ده في الضلع، مش في الضلع، في العمود نفسه من الخلف، يعني بشتغل غرزة نصف عمود خلفي بالطريقة الخلفية زي ما بنشتغل غرزة البليسيه. غرزة البليسيه بنعملها بغرزة العمود بلفة بريد امامي وبريد خلفي. انا كده بشتغل نصف بريد بالشكل الخلفي، يعني بشتغل من ظهر الغرزة، بس بشتغل على العمود نفسه او نص عمود نفسه، ما بشتغلش على حرف الفي. ناخد بالنا ان حرف الفي خلاص اهو بارز قدامي من بره، لان انا ما اشتغلتش عليه، انا اشتغلت من خلفه، فبالتالي هو بيكون بارز عندي بره اهو. بكمل الراوند بتاعي كله بنفس الطريقة، ان انا بشتغل بيكون معايا حلقة على الابرة، بلف الخيط على الابرة اصبح معايا حلقتين. بجيب الابرة بتاعتي ظهر الشغل كده، بدخل من الفراغ اللي قبل العمود او النصف عمود اللي هشتغله اهو، دخلت من قبل الفراغ وعندي فراغ تاني اهو، بزق النصف عمود لورا، بدفعه لورا وبخرج من الفراغ اللي بعده، يعني بدخل من هنا في الفراغ اللي بعده اهو، خرجت ابرتي، بلف الخيط تاني على الابرة وبشد الخيط واخرج من خلف النصف عمود، اصبح معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم. ما اشتغلتش في حرف الفي، حرف الفي بارز عندي اهو. بكمل الراوند بتاعي كله بنفس الطريقة خلاص بدون تزايد زي ما احنا شايفين اهو، بشكل سهل جدا مفيش اي مشكلة. هكمل طبعا الراوند بتاعي بنفس الطريقة وبنفس العدد بدون تزايد. وهرجع له. رجعت لكم تاني بالشكل ده، خلاص خلصت القاعده بتاعتي كلها، وعملنا خلاص زي ما احنا شايفين التجويف دوت جه منين وعملناه ازاي اهو. وزي ما احنا شايفين حرف الفي كامل بارز عندي في قاعده الشوز او قاعده الصندل او الحذاء بالشكل ده. وحتى كمان اول راوند اشتغلناه يعتبر اهو بدأ يطلع لفوق لوحده، لان احنا طبعا اشتغلنا على العمود نفسه او النصف عمود نفسه من الخلف بالشكل دوت، برز معانا حرف الفي وطلع معانا كمان الشغل لفوق بالشكل دوت. طيب في المرحله اللي جايه المفروض ان انا ببدأ اعمل الشكل دوت، الشرايط دي بس نقفل الراوند او السطر بتاعنا، بنقفل زي ما اتفقنا دايما في تاني سلسله ارتفاع انا برتفعها بغرزة المنزلقة او الغرزة النائمة او سليب ستيتش في نفس المكان اللي انا فيه دوت. هبدأ انا عايزة اروح اعمل ايه دلوقتي؟ انا مش هشتغل من المكان ده، طب هعمل ايه؟ هجيب الكعب بتاعي زي ما احنا شايفين، هقسمه بالنص كده بالشكل ده، هجيب النص بتاعي زي ما احنا شايفين اهو، النص بتاعنا مظبوط بالشكل ده. طيب انا عايزه اخد 8 غرز يكون زي ما احنا شايفين كده النص بتاعي هنا اهو.
هاخد 8 غرز. طيب هعد منين؟ انا من المكان دوت هعد 1 2 1 2 3 4، وهحط الماركر بتاعي في رقم 4، وبعد كده اعد من هنا 1 2 3 4. اصبح كده انا اخدت ال8 غرز اللي انا عايزاهم في المنتصف. بعد كده هنشوف العدد بتاعنا كامل: 1 2 3 4 5 6 7 8. معايا 8 غرز في المقدمة. قسمت الشغل بتاعي بالشكل ده، طبقت نصين، وجيت عند الغرزة اللي في النص هنا، او الغرزتين اللي بيكونوا سلسلتين اللي في النص هنا، عديت من الاتجاه دوت 4 1 2 3 4، وعديت من الاتجاه ده 4 1 2 3 4. بالشكل ده انا حددت الجزئية اللي في المنتصف في الصندل بتاعي. طيب عايزه اروح لغايه المكان دوت، عايزه ابدا الشغل بتاعي من هنا، هعمل ايه؟ همشي بغرزه منزلقه او الغرزه النائمه او سليب ستيتش. انا في نفس المكان اللي انا فيه معايا حلقه، هدخل طبعا في حرف الفي للغرزه اللي بعدها، الف الخيط واخرج منه، واخرج كمان من الحلقه اللي معايا على الابره، وهكمل بغرزه المنزلقه حتى اصل الى المكان اللي انا عايزه اشتغل منه. بيكون معايا حلقه على الابره، بدخل في الفراغ اللي بعده في حرف الفي، الف الخيط واخرج منه، واخرج كمان من الحلقه اللي على الابره. كده اتنقلت للغرزه اللي بعدها. هلف ما بلفش الخيط طبعا بتاعي، انا الحلقه معايا ريدي كده موجوده، بلف الخيط واخرج، واخرج كمان من الحلقه اللي على الابره. هدخل الفراغ، الف الخيط واخرج منه، واخرج من الحلقه اللي على الابره، وبكرر لغايه ما اوصل للفراغ اللي انا عايزه اشتغل فيه اهو. اشيل بقى العلامه بتاعتي، هدخل الفراغ بالشكل ده، وهعمل غرزة منزلقة، وبعد كده هرتفع سلسلتين 1 2، مش هحسبهم معايا من الارتفاع، هدخل تاني في نفس الفراغ اشتغل غرزة نص عمود، يبقى كده عندي 1، وبعد كده اكمل الفراغ اللي بعده 2 3 4 5 6 7، واخر غرزة اللي جاية رقم 8 هشيل العلامة بتاعتي وهشتغل فوقيها غرزة نص عمود، كده رقم 8. طيب اهو الشغل بتاعي بيكون كده الشكل ده اهو. حابين تشتغلوه بنفس العدد ده زي ما انتوا حابين تقللوه شوية تخلوه 7 أو 6 بالطريقة دي اهو. هنشتغلهم ايا كان، هو ده الشريط اللي بيكون في نص الصندل. انا حابة ان انا اقلل كمان، لا هقلل كمان 1 أو 2، يعني هشتغل في الفراغ اللي بعده. عايزاها ارفع شوية عشان يبان معايا الشريط. انا كنت اشتغلت في الفراغ ده، لا مش هشتغل في الفراغ ده، هشتغل في الفراغ اللي بعده. هرتفع سلسلتين وفي نفس المكان هنعد 1 2 3 4 5 6 7، بحيث يكون عندي غرزة في النص هنا و3 من هنا و3 من هنا اهو. انا عايزة الشريط بتاعي يكون الحجم ده، يكون بنفس عرض الصندل التاني. يبقى تاني اهو هكرر، هجيب الشغل بتاعي هقسمه بالنص كده، هتكون عندي غرزة في المنتصف، بعديها هعد 3 الناحية دي و3 الناحية دي، وهشتغل ال7 غرز بتوعي من نفس المكان اللي انا واقفة فيه. خلاص مش هكمل، هرتفع سلسلتين 1 2، الف الشغل بتاعي الناحية دي، هروح لاول فراغ اشتغل 1 واللي بعده حرف الفي 2 3، وكل ده طبعا بغرزة النص عمود مغيرناش، 4 5 6، واخر فراغ عندي اهو رقم 7. بكرر سلسلتين والف الشغل بتاعي واروح اشتغل على ال7 غرزة بتوعي بغرزة النص عمود، 1 2 3 4 5 6. حرف الفي طبعا الاخير بيكون مايل كده، كيرفو مايل شويه ندخل فيه ما ننساهوش، كده 7. بنفس الطريقه دي بفضل ارتفع لغايه ما اوصل للطول اللي انا عايزاه،
انا هنا في الراوند في السط سوري الصندل بتاعي هنا اشتغلت 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هشتغل 10 سطور، انا اشتغلت منهم معاكم 1 2 3. هكمل كمان 7 سطور. ولو حابين تزودوا المكان ده شوية، يعني انتوا لو حابين تزودوا دي شوية لفوق، هتشتغلوا احنا هنا 10 سطور، هتشتغلوا حوالي 11 او 12 سطر. بس انا شايفة كده ان هي مظبوطة جدا، يعني انا كده هشتغل كمان 7 سطور، بحيث يكون نهاية العدد معايا او اجمالي العدد معايا في المنطقة دي 10 سطور. هكمل 10 سطور بنفس الطريقة، ان انا طبعا برتفع من نفس المكان اللي انا قفلت فيه اخر غرزة سلسلتين، والف الشغل واشتغل 7 غرز، وهكذا لما بوصل لاخر الشغل بشتغل سلسلتين والف الشغل، وبكمل لغايه ما بوصل ل10 سطور. هكمل وهرجع رجعت لكم تاني بالشكل ده. خلاص اشتغلت 10 سطور زي ما احنا شايفين المكان اللي احنا حددناه اهو بالطريقه دي، المكان اللي في المنتصف. في المرحله دي المفروض بقى ان انا اقص الخيط. لو حابين ان انتوا تشتغلوا من الاتجاه دوت، ممكن تمشوا بالمنزلقه على كل الشغل دوت وتوصلوا للمكان اللي هتبداوا فيه. لو حابين تقصوا الخيط وتبداوا من الناحيه التانية، نقص الخيط، نسيب بس مسافه من الخيط ونقص، والف الخيط واخرج من الابره بالشكل ده من الحلقه دي. وبعد كده هنخفي الخيط الزياده دوت داخل الغرز. بدخل من تحت حرف الفي بشده من هنا مره، وبرجع الناحيه التانية ادخل تحت حرف الفي واشده كده لغايه طبعا ما اتخلص منه خالص او اخفيه خالص، بحيث ان هو ما يكونش شكله وحش ويكون شغل نظيف بالطريقه دي. انا هبدأ معاكم من الاتجاه ده اسهل ليكم عشان تشوفوا كويس معايا. اهو ده الشغل بتاعي شكله. في المرحله دي بجيب الخيط بتاعي وهبدأ اعمل الشرايط الرفيعه دي. سيب طبعا مسافه من الخيط. انا بشوف المكان اللي انا كنت واقفه فيه هنا اهو، دي الغرزه طبعا اللي احنا كنا شغالين فيها. هسيب اللي بعدها وهدخل في اللي بعدها. يعني دي بصوا، دي الغرزه دي احنا اشتغلنا فيها ريدي اهو، اخر غرزه اشتغلتها هنا اهو اهي، ده الفراغ بتاعها. اللي بعدها مش هشتغل فيها، اللي بعدها على طول هدخل واشتغل فيها. انا دخلت خلاص في حرف الفي، ودخلت في الحلقه اللي معايا على الابره. هلف الخيط واقفلها عقده واشد الخيط بتاعي بالشكل ده من الناحيه دي. بعد كده هقفل سلسله علشان اقفل الشغل بتاعي كويس. انا في المكان دوت المفروض ان انا ببدأ اشتغل مجموعة من السلاسل. المفروض ان انا بشتغل كام سلسلة؟ 12 سلسلة. انا قفلت بواحدة فيهم اهي، هشتغل كمان 11 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 واحنا قافلين بواحدة، يبقى 12 سلسلة. اول سطر معايا او اول شريطة معايا بتكون 12 سلسلة. طيب بعد ال 12 سلسلة هنعمل ايه؟ هرتفع غرزة النص عمود سلسلتين، ادي 1 2 ده الارتفاع، والف الخيط وهسيب الاتنين طبعا واروح لرقم 3 اهي، وابدأ اشتغل على السلاسل 12 غرزة نص عمود كده. 1 2 3 4 بشتغل في الضلع الخلفي لحرف الفي. 5 6 7 8 9 10 11 12 بالشكل ده اهو. هجيب بس طرف الخيط اللي انا ما اشتغلتش بيه اللي في البدايه دوت، هجيبه في ظهر حرف الفي بحيث ان انا اثبت فيه هو كمان مع حرف الفي، اخليه في ظهرهم عشان اخفيه خالص. طيب انا في الغرزه اللي بعدها على طول، يعني اشتغلت هنا السلاسل وبعد كده اشتغلت على السلاسل بغرزه النص عمود، هروح للغرزه اللي بعدها في حرف الفي، هدخل واخلي كمان طرف الخيط على الابره معايا، هلف الخيط واخرج منه واخرج كمان من الحلقه اللي على الابره، وبالشكل ده اكون عملت غرزه منزلقه وشبكت الجزء بتاعي اهو. الشريطه الاولى بتاعتي اهي. همشي بغرزه المنزلقه تاني. الغرزه اللي بعدها هدخل والف الخيط واخرج منها واخرج من الحلقه اللي على الابره. سبت واحده طبعا اشتغلت فيها منزلقه بس، واللي بعدها بدخل في الفراغ والف الخيط واخرج واكمل غرزه المنزلقه. ومن نفس المكان اللي انا واقفه فيه هبدا اعمل سلاسل واشتغل بنفس الطريقه دي. السلاسل في الشريطه التانية بتكون 15 سلسله. بشتغل 1 2 3 4
5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. وبعد ال15 برتفع سلسلتين، ارتفاع غرزة النص عمود، بسيب السلسلتين وبروح لرقم 3. بكمل طبعا بغرزة النص عمود على الضلع الخلفي لحرف الفي او السلاسل بتاعتي، علشان طبعا يكون الشغل بتاعي سهل بالشكل دوت. بكمل 15 غرزة نصف عمود وهرجع له بالشكل دوت. خلاص خلصت تاني شريطة، وزي ما اتفقنا بروح للفراغ اللي بعدها، بخليه معايا على الابرة وبلف الخيط واخرج منه، واخرج كمان من الحلقة الموجودة معايا على الابرة بالشكل ده اهو. يبقى كده ثبت الشريطة رقم 2 زي ما احنا شايفين اهو. مفروض فاضل لي شريطة كمان. الشريطة التانية بمشي طبعا بمنزلقة في الغرزة اللي جاية، ما بشتغلش فيها، وبعد كده بمشي بمنزلقة تانية اروح للغرزة اللي هشتغل فيها اهي. عملت منزلقة في البداية، وبعد كده هرتفع. السلاسل اللي انا هشتغلها للشريطة رقم 3 بتكون 18 غرزة سلسلة، يعني 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. وبعد ما بعد ال 18 برتفع ارتفاع غرزتي اللي هو سلسلتين 1 2. هلف الخيط على الابره، بسيب السلسلتين واروح لرقم 3 وبشتغل. هفضل اشتغل على 18 غرزه سلسله في الضلع الخلفي بغرزه نصف عمود لغايه ما بوصل للنهايه. هكمل وهرجع. رجعت لكم تاني بعد ما خلاص خلصت الشريطه بتاعتي، وفي نهايتها بروح للغرزه اللي بعدها. هقفل بغرزه منزلقه، اثبت الشريطه بتاعتي. في المرحله اللي جايه انا همشي بغرزه المنزلقه. ادي 1 2 3 4. في رقم 4 هي بس دي 4، لا دي 4 اهي 4. في رقم 4 المفروض ان انا ببدأ اشتغل على الكعب بتاعي هنا. لا اشتغلت هنا في الصندل الاساسي في رقم 5، يعني بمشي 5 غرزة بغرزة المنزلقة، وبعد كده ببدأ ارتفع سلسلتين 1 2. وفي نفس المكان تاني الفراغ هدخل واعمل غرزة نصف عمود، اشتغل 1 2. انا طبعا بشتغل بقى لغاية ايه، لغاية ما اوصل لنفس المكان في الاتجاه التاني. هحط الابرة بتاعتي كده عشان اعرف احدد نفس المكان اهو. الفراغ ده بالشكل ده بكل بساطة. هشتغل طبعا لغاية ما بوصل للفراغ اللي انا حطيت فيه العلامة بتاعتي ايا كان العدد. انا مش بعد معاكم بالشكل ده. خلاص احنا العدد كنا بنستخدمه في الاول. بشغل بغرزة النص عمود لغاية ما بوصل للعلامة بتاعتي. بندخل في حرف الفي طبعا. هكمل طبعا لغاية ما اوصل للعلامة بتاعتي وهرجع له. رجعت لكم تاني، وفي المرحلة دي انا كنت خلاص قربت اخلص الجزئية بتاعتي. انا كده فاضلي غرزتين اهي، واحدة والغرزة اللي كان فيها الماركر بتاعي اللي بعدها اهي رقم 2 بالشكل ده اهو. اكد بس شوف الشغل بتاعي كده مظبوط قصاد بعض ولا لا. كده شغلي اهو مظبوط، المكان ده قصاد المكان ده، يبقى خلاص هو ده المكان اللي هقف فيه. ممكن على فكرة نحط الماركر ونيجي نشتغل نلاقي مثلا ناقص سلسلة او ناقص حاجة. في الحالة دي مفيش مشكلة انك تزوديها يعني وتشتغلي. المهم توصلي انك تكون طبعا لما تحطي العلامة بتاعتك بالشكل ده تلاقيها مظبوطة دي قصاد دي على طول. طيب هرتفع كمان سطرين بنفس الطريقة في نفس المكان اللي انا واقفة فيه. هرتفع سلسلتين 1 2. هلف الشغل بتاعي بالشكل دوت، وهبدأ اشتغل على الفراغات الموجودة قصادي دي اهي حرف الفي. بدخل طبعا بشتغل على كل الغرز بغرزة النص عمود لغاية ما بوصل للاتجاه دوت. ولما اوصل للاتجاه ده هرتفع سلسلتين وهلف الشغل بتاعي بنفس الطريقة للناحية التانية. هكمل على كده السطر اللي انا معاكم دوت، وهكمل كمان السطر اللي انا هشتغله لوحدي لغاية ما ارجع لكم تاني.
يعني هشتغل 3 سطور وبعد كده هرجع لكم نكمل مع بعض اخر شريطة في الصندل. رجعت لكم تاني بالشكل ده، اشتغلت 3 سطور على المكان اللي في الخلف دوت اللي هو الكعب بتاعي زي ما احنا شفنا. في المرحلة دي انا مفروض ان انا بعمل الشريطة بقى اللي بتقفل على الشوز نفسه اهي، تكون جاية من السطر الرابع نفسه. طبعا في النهاية احنا بنحط هنا زرار او كبسولة او اي حاجة. في المرحلة دي علشان اشتغل السطر الرابع هشتغل 15 سلسلة من نفس المكان اللي انا واقفة فيه. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 سوري 15 بس اهي. انا بس اندمجت في العدد، نعد تاني. انا عايزه 15 بس يا جماعه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. طيب بعد ما اشتغلت ال 15 انا دايما في المعتاد لما باجي اشتغل سطر بعد السلاسل بشتغل فين؟ بشتغل في الضلع الخلفي اللي هو بيكون بعيد عن وشي في الغرزه ده. لكن انا لو اشتغلت في الضلع الخلفي كده وجيت اكمل السطر هلاقي نفسي شغاله في الاتجاه ده. هاجي اقفل السطر بتاعي هلاقيه هنا. انا مش عايزه اقفل هنا، انا عايزه اشتغل على السطر من فوق على الضلع الامامي للغرزه بتاعتي هنا علشان ابدا اكمل السطر الاخير من هنا. فانا هرتفع سلسلتين ارتفاع غرزه النص عمود بتاعي اهي، ومش هشتغل المره دي. يعني انا كل مره كنت فوت سلسلتين وادخل اشتغل في الضلع الخلفي اللي بعيد عن وشي ده اهو هنا. لا انا مش هشتغل هنا المره دي، انا هشتغل في الضلع الامامي اللي قدام وشي. يبقى هجيب الشغل بتاعي بالشكل دوت الناحية دي. ادي 1 2 وهاجي بقى عند الضلع دوت الامامي اللي في وشي على طول. هو صعب شوية بس عشان الشغل بتاعنا يمشي مظبوط. وهشتغل الغرزة بتاعتي اهو بالشكل دوت، بلف وبدخل في الضلع الامامي اللي في وشي على طول هنا. بشتغل غرزتي لغاية ما بخلص طبعا ال15 غرزة. هاتيها من الظهر كده بالشكل ده لغاية ما بتخلصي ال15 غرزة، وبنوصل طبعا للبداية بتاعت السلاسل بتاعتنا. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين الغرض من اني كنت اشتغل على الضلع الامامي اللي فوق دوت ان انا لما اجي اوصل لهنا اهو انا خلصت طبعا 15 سلسلة بتوعي اللي هقفل بيهم على الشوز. الحكمة من ان احنا نشتغل في الضلع الامامي ايه؟ ان انا عايزة لما اوصل للمكان دوت، انا لو اشتغلت على اللي تحت ده كان زماني دلوقتي ايه؟ بقفل هنا. انا مش عايزه اقفل هنا، انا عايزه اكمل السطر بتاعي. انا عايزه ابدا اشتغل على كل الغرز اللي هتقابلني بعد كده اهو. انا بيقابلني خلاص حرف الفي للغرز بتاعتي. بعد ما خلصت السلاسل بكمل بقى شغل بشكل طبيعي علشان خاطر الشغل بتاعي يبدا ينسجم ويندمج مع بعضه بالشكل دوت. بيكون حتى الاسوره زي ما احنا شايفينها اهي جايه من الشوز نفسه او الصندل نفسه زي ما احنا شايفين اهو بدون اي مشاكل. هكمل طبعا لغايه ما اوصل للاتجاه دوت وهرجع لكم. رجعت لكم بالشكل ده خلاص، وصلت للمنطقه دي اهي. المفروض خلاص ان انا هقص الخيط، بس حابه اوريكم الشكل بتاعنا. بيكون الشريط دي بتلف طبعا، بتمسك هنا وبعد كده بنلفها بنقفل هنا. طبعا حابين تزودوها شويه بتزودوا عن 15 سلسله، حابين نفس المقاس مفيش مشكله. بقص الخيط بتاعي طبعا زي ما احنا شايفين. انا بعد خلاص ما خفيت الخيط بتاعي بعد ما قصيته، في المرحله دي هبدا بقى ايه؟ اظبط الصندل بتاعي. انا بيكون عندي دي الشرايط اهي التلاتة زي ما احنا شايفين، وعندي الجزء دوت من الصندل بالشكل اللي احنا شايفينه دوت. انا باجي بفوت 2 من هنا و2 من هنا، باجي من تحت هلف الشغل بتاعي اهو من تحت، وباجي بعد تاني غرزة بدخل بالشريطة بتاعتي اهو، وبعد كده باجي عند 2 بفوت 1 2 3 وبدخل بالشريطة تاني الناحية التانية واجيبها للاتجاه دوت هنا اهو. عشان ايه؟ لما اجي اخيط في المكان ده نفس المكان طبعا اللي عندي هنا اهو، في المكان ده هخيط فيه هنا اهو. طيب الشريطة التانية بفوت سطر وفي السطر اللي بعده بشوف طبعا المكان اللي هو المناسب ليها فين اهو كده. 1 2 هنا رقم 3 هنفوت زي ما اتفقنا تحت اهو بالشكل ده، وهاجي هنا عندي رقم 2 هدخل. انا كأني بدكك استك، انا بركب استك اهو بالشكل ده
واجيب الشريطة بتاعتي الناحية دي. عايزين بس نريح دايما الشغل بتاعنا هنا اهو، اهو كده. يبقى انا هدخل في اني سطر ده، نعدي 2 وبدخل من تحت الشريطة بتاعتي بسحبها، بعدي 1 2 3، وعند الاتنين الاخرانيين بدخل تاني. فين بس انا اهو بالشكل ده. بالطريقة دي زي ما احنا شايفين. ولو حابين كمان الشريطة الاولى ان احنا نخليها هنا فوق شوية مفيش مشكلة، نظبط مع بعض. طبعا الشريطة الاخيرة دي اهي اللي بتكون الناحية دي بجيبها كده وبنعمل زي ما عملنا تحت بالظبط بالشكل ده اهو. ولو عايزين طبعا ان احنا نسيب مكان فوق هجيبها في السطر اللي تحته. وزي ما اتفقت معاكم الجزء اللي في النص دوت حابين تزودوه عن كده زودوه مفيش مشكلة، ده بيبقى الارتفاع اللي انتي حباه بقى اهو كده اهو. وباجي طبعا في الاتجاه دوت وبركب هنا كبسولة زي ما اتفقنا مع بعض بالطريقة دي. طيب هتقولوا لي يا رندا طب هنعمل ايه في الجزء دوت؟ الجزء دوت بخيط وابرة عادي جدا. بشوف المكان طبعا المظبوط بإبرتي، مجرد بس ان انا بظبط الاماكن بالطريقة دي بخيط وابرة. بدخل عادي جدا في الشغل بتاعي كده وبخيطه عادي جدا خالص مفيش اي مشكلة، من هنا لهنا ومن هنا لهنا لغاية طبعا ما بثبت الطرف بتاعي في الشوز او الحذاء بشكل جيد. بالطريقة دي اهي. ونأكد تاني كمان اهو الناحية دي وبروح للمكان التاني برضك هظبطه. عايزة كل الاماكن قصاد بعضها، هي اهي مكانها. بكل سهولة طبعا انا بمشي بالابرة بتاعتي داخل الغرز لغاية ما بوصل للمكان اللي انا عاوزاه. هكمل طبعا تثبيت الاجزاء بتاعتي وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل ده بعد ما ثبتت الاطراف هنا زي الاطراف هنا بالظبط في نفس الاماكن زي ما اتفقنا. احنا خلاص بقى بنركب هنا زرار او كبسولة او اي حاجة، يعني كان نحط دلوقتي ماركر بس، وبعد كده انتوا مع نفسكم بتركبوا اي حاجة هنا بالشكل ده اهو. زي ما احنا شايفين قد ايه سهل وبسيط وشيك في نفس الوقت. اللي هي الفيونكة بتاعتي انا طبعا حاطه هنا شمع. انتوا طبعا اكيد بتسالوا انا ليه جايبه الولاعه. انا بجيب الولاعه لان الشمع اللي انا بكون حطاه هنا اهو بسيحه وبعد كده بلزقه في الصندل او الشوز بتاعي. دي كده نهايه الفيديو بتاعنا. ده الصندل بتاعنا اهو في شكله النهائي زي ما احنا شايفين. اتمنى يا رب ان هو ينول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب واستنوني في فيديو جديد من وي.